أعزائي التلاميذ، وتحياتي لكم، ونتمنى أنكم تكونوا في صحة جيدة. إذا اليوم غادي نديروا الفقرة الثانية من الدرس ديال العموميات حول الدوال العددية. الفقرة الثانية اللي كتعلق بتساوي دالتين ومنحنى دالة. نتمنى أنكم تكونوا ملتزمين بالدراسة ديالكم في المنازل ديالكم وتلتزموا بالحجر الصحي. حول الدوال العددية. هذه الفقرة كتضم جوج ديال الحويجات، يعني المسألة الأولى اللي هي تساوي دالتين، وغادي نهضروا على منحنى دالة. إذا ماذا تعني اف و جي دالتين متساويتين؟ دونك غادي ناخذوا تعريف باش نعرفوا المعنى ديال تساوي دالتين. يعني لا عندي واحد دالتين اف و جي تعبيرهما مختلفان ولكن الدالتان متساويتان. شنو كتعني هذه؟ يعني اف تساوي جي، يعني هنايا خصهم يكون عندكم واحد جوج ديال الشروط. اشنو هما؟ الشرط الاول خاص يكون عندهم نفس مجموعه التعريف، يعني دي دو اف كتساوي لنا دي دو جي، يعني مجموعه التعريف ديال الداله اف كتساوي لنا مجموعه التعريف ديال الداله جي. اذا هذه هي اول مرحله خصني نتحقق منها. كنحدد مجموعه التعريف ديال الداله اف، كنحدد مجموعه التعريف ديال الداله جي، وخصهم يخرجوا لي متساويتان. الا ما خرجوش لي متساويتان يعني الدالتين اف و جي غير متساويتين. غادي نديرها لكم في ملاحظه. بالنسبه للشرط الثاني خاص تكون اف ل اكس كتساوي لنا جي دو اكس لكل اكس من دي. شنو هي دي؟ هي دي دو اف و دي دو جي، لان دي دو اف كتساوي لنا دي دو جي. يعني الا ما كانش عندي هذا الشرط الاول محقق ما نقدرش ندوز لهادي. يعني الا كانت عندي دي دو اف كتخالف دي دو جي، اذا الداله اف تخالف جي. غادي نديروها هنا على شكل ملاحظه. اذا كان دي دو اف تخالف دي دو جي فإن الدالة اف تخالف الدالة جي. إذا كانت عندي دي دو اف كتساوي دي دو جي، إذا كندوز كنبين بأن اف ل اكس كتساوي جي دو اكس. دونك كيفاش كنبين بأن اف ل اكس كتساوي جي دو اكس؟ هنايا يا إما كنحسب اف ل اكس حتى كنخرج كنلقى جي دو اكس، أو لا كنحسب جي دو اكس حتى كنلقى اف ل اكس، أو لا كاين هاد الطريقة هادي. ملاحظة ثانية، لكي نبين أن اف ل اكس كتساوي لنا جي دو اكس، يكفي أن نبين أن الفرق ديالهم كيساوي لنا صفر، يعني اف ل اكس ناقص جي دو اكس كتساوي لنا صفر. إذا غادي نرجع باش نبين بأن اف و جي دالتين متساويتين. خاصني أول حاجة يكون عندهم نفس مجموعة التعريف، عاد من بعد كنمشي كنبين بأن اف ل اكس كتساوي لنا جي دو اكس. غادي ناخدو أمثلة. دونك أمثلة، ناخدو مثلا دالة اف ل اكس تساوي 3 اكس أس 2 ناقص ولا زائد 6 اكس ناقص 1، وناخدو الدالة جي دو اكس كتساوي لنا 3 عامل ل اكس زائد 1 أس 2 ناقص 4. إذا لاحظتوا الدالة اف عندها كتابة مختلفة والدالة جي عندها كتابة مختلفة، يعني كل واحدة عندها التعبير ديالها. إذا غادي نشوف هل الدالة اف أو لا هل الدالتان اف و جي متساويتان. يعني السؤال اللي مطروح هنايا هل الدالتان اف و جي متساويتان. أول حاجة غادي نبداو بها هي تحديد مجموعة التعريف. إلا لاحظتوا مجموعة التعريف ديال الدالة اف هي المجموعة ار. علاش؟ لأن اف دالة حدودية. نفس الشيء ولا كتبوها هنايا لأن اف دالة حدودية. بالنسبة لمجموعة التعريف ديال الدالة جي حتى هي دي دو جي، دونك في هذه الحالة هي المجموعة ار. علاش؟ لأن أيضا الجي دالة، لأن الجي دالة حدودية. دونك إلا لاحظتوا عندنا دي دو اف كتساوي لنا دي دو جي، يعني الشرط الأول محقق. إذا غادي نشوف واش اف ل اكس كتساوي لنا جي دو اكس. إذا بالنسبة لهنايا غادي نحاول مثلا نحسب جي دو اكس. دونك قلت لكم إلا بغينا نبينو التساوي يا إما كنحسب اف ل اكس حتى كنلقى جي دو اكس، أو أنا كنطالق من اف جي دو اكس حتى كنلقى اف ل اكس، أو نحسب الفرق ديالهم ويخرج ليا منعدم. يعني هنا الطريقة اللي عجباتكم. يا إما دابا مثلا غادي نقوم بالنشر ديال جي دو اكس نشوف واش غادي تخرج ليا اف ل اكس، أو نقوم بتعميل اف ل اكس نشوف واش غادي تخرج ليا جي دو اكس،
اولا ندير الفرق ديالهم، يعني ندير اف لي اكس ناقص جي لو اكس نشوف شحال تخرج ليا. دونك غادي نديرها مثلا، ناخذ مثلا نطابق من جي لو اكس وندير النشر ديالها. اذا غادي نطالق دابا من جي لو اكس. جي لو اكس شحال كتساوي؟ هي 3 عامل لي اكس زائد 1 أس 2 ناقص 4. عندي اكس زائد 1 أس 2 عباره عن متطابقه هامه، غادي نقوم بالنشر ديالها. اكس أس 2 زائد 2 اكس زائد 1. غادي نكمل النشر ديالي، 3 اكس أس 2 زائد 6 اكس، 3 في 1 اللي هي 3 ناقص 4 اللي هي 3 اكس أس 2 زائد 6 اكس ناقص 1. إلا لاحظتوا النتيجة اللي خرجت ليا هي نفس النتيجة ديال الدالة اف، إذا تساوي اف لإكس، ومنه اف لإكس أو جي لو إكس كتساوي لنا اف لإكس لكل إكس من دي. شنو هي دي؟ هي مجموعة تعريف، سميتها مثلا بلا ما نبقى نكتب دي لو اف و دي لو جي، إذا غادي نسميها مثلا دي اللي هي دي لو اف و دي لو جي. إذا في هذه الحالة ومنه أولى، إذا الدالة اف تساوي الدالة جي في هذه الحالة، يعني الدالتان اف و جي متساويتان. غادي ناخذ مثال ثاني أو مثال آخر. مثال ثاني باش تزيدو تفهموا أكثر. مثال رقم 2 غادي ناخذ مثلا اف لي اكس اكس أس 2 ناقص 2 على اكس ناقص 1، وغادي ناخذ الدالة جي لو اكس اكس زائد 1 ناقص 1 على اكس ناقص 1. إذا السؤال المطروح، هل الدالتان اف و جي متساويتان؟ أول حاجة غادي نقومو بتحديد دي لو اف و دي لو جي. إذا نبداو نحددو مجموعة التعريف ديال الدالة اف. عندي دالة جذرية، عندي بسط على مقام. إذا سبق لينا شفنا في الفقرة الأولى ديال مجموعة التعريف كيف نحدد مجموعة التعريف، يعني إكس ناقص 1 كناخذ المقام يخالف الصفر. من بعد غادي نحل المعادلة، يعني إكس ناقص 1 تساوي صفر، يعني إكس تساوي 1. إذا دي لو اف في هذه الحالة هي ار ما عدا العدد 1. دابا غادي نمشي غادي نحدد مجموعة التعريف ديال الدالة جي، يعني غادي ندير دي لو جي نفس الشيء، هي مجموعة الأعداد التي تنتمي إلى ار. نفس الشيء عندي هنايا المقام اللي هو إكس ناقص 1 تخالف الصفر. هنا هذه علاش ما عندي بها حتى شي غرض، علاش؟ لأنها حدودية، حدود توجد في السطر، يعني اللي كيهمني هو المقام خصو يخالف ليا الصفر. إذا غادي نكمل، غادي نحل المعادلة نفس الشيء بالنسبة الأولى، يعني إكس تساوي 1. إذا دي لو جي في هذه الحالة هي ار ما عدا العدد 1، يعني عندي الشرط الأول محقق. إذا دي لو اف تساوي دي لو جي. مادام مجموعة التعريف متساوية، إذا غادي نمشي غادي نتحقق من الشرط الثاني، يعني غادي نحسب يا إما الفرق أو نحسب مثلا هاد الدالة حتى نلقى هادي. دونك هنا اللي عجبكم غادي ندير مثلا نطالق من جي لو إكس بحال اللي درنا قبيلاتيا، نحسب جي لو إكس. شنو عندنا؟ إكس زائد 1 ناقص 1 على. إذا هنا غادي نقومو بتوحيد المقامات. المقام واحد هو إكس ناقص 1، عندي هنايا إكس زائد 1 غادي نضربها في إكس ناقص 1، غتولي عندكم متطابقة هامة. وغادي نكمل الحساب ديالي، أ زائد بي عامل أ ناقص بي اللي هي أ أس 2 ناقص بي أس 2، يعني إكس أس 2 ناقص 1 أس 2 اللي هي 1 ناقص 1 على، وغادي تعطيكم إكس أس 2 ناقص. إذا إلا كملنا نحسب إكس أس 2 ناقص 1 ناقص 1 اللي هي ناقص 2 على إكس ناقص 1. إلا قارنتها مع الدالة اف لإكس، إلا لاحظتوا راه عندهم كيتساووا، يعني كتساوي لنا اف لإكس. إذا قمنا بحساب جي لو إكس، شنو لقينا؟ لقينا هي اف لإكس. إذا الشرط الأول محقق، الشرط الثاني محقق، ومنه الدالتان اف و جي متساويتان. إذا اف تساوي جي.
دابا غادي نمشي الفقرة أولا غادي نمشي ثانيا صغيرة منحنى دالة. إذا غادي نشوفوا ماذا نقصد بمنحنى دالة. إذا دابا غادي ندوزو منحنى دالة. ماذا نقصد بمنحنى دالة؟ سبق لكم شفتوا في السنة الثالثة إعدادي الدالة الخطية والدالة التآلفية، وقمتم بالرسم ديال منحنى الدالة التآلفية ومنحنى الدالة الخطية. إذا غادي نشوفوا تعريف ديال هذه الفقرة هذه، يعني تعريف ديال منحنى دالة. لتكن F دالة عددية مجموعة تعريفها d de f. إذا ماذا نقصد بمنحنى دالة؟ يعني مجموعة، هو مجموعة يعني مجموعة النقط، تسميها مثلا M. شنو هي هاد النقط؟ اللي هي X و F ل X، بحيث شنو الشرط على هاد X؟ يعني X خصو يكون كينتمي لمجموعة التعريف، يعني مجموعة النقط M X والصورة ديالو بالدالة F، بحيث X ينتمي إلى D de F هي التمثيل المبياني للدالة F، ونرمز له ب C de F. دونك هذا هو التعريف ديال منحنى دالة. إذا من بعد ما شفنا التعريف ديال منحنى دالة اللي قلنا هو مجموعة النقط M ذات الأفصول X والصورة ديالو بالدالة F، إذا ماذا تعني M X والصورة ديالو F ل X تنتمي إلى C de F؟ شنو المعنى ديال هذه؟ يعني أن Y كيساوي F ل X و X ينتمي إلى D de F. اشنو كتعني Y كتساوي F ل X؟ إذا Y كتساوي F ل X هي معادلة المنحنى C de F. غادي ناخذ أمثلة. ناخذ واحد الدالة تآلفية يعني على شكل 2 x ناقص 1. إذا مجموعة التعريف ديال هاد الدالة اللي هي المجموعة R اللي ننشئ C de F منحنى الدالة F. إذا غادي ناخذ معلم OIG، ناخذ معلم متعامد ممنظم، سبق لكم شفتوا المعلم. إذا غادي ناخذ معلم OIG وغادي نقوم بالترقيم ديالو. إذا باش ننشأ المنحنى ديال الدالة F، إذا شنو قلنا؟ قلنا Y كتساوي F ل X هي معادلة المنحنى، يعني غادي ناخذ واحد النقطتين X و Y. شنو كتعني Y؟ يعني هي الصورة ديال X بالدالة F. شنو كيعني Y؟ هو الصورة ديال X بالدالة F، يعني إلا كان X في الأفاصيل Y غادي يكون في الأراتب. إلا خدينا مثلا صفر، الصورة ديال صفر شحال يعطيكم إلا حسبتوه بالدالة F؟ يعني F ل صفر غتعطيكم هي 2 في صفر ناقص 1، يعني الأرتو في هذه الحالة هي ناقص 1. إلا خديت مثلا الأفصول هو 1، إذا في هذه الحالة إلا حسبنا الصورة ديال 1 شنو غتعطيكم 2 في 1 اللي هي 2 ناقص 1 اللي هي 1. غادي نقوم بإنشاء هاد النقطتين، صفر ناقص 1 يعني الأفصول صفر ها هو والأرتوغ ناقص 1 ها هو. دونك هذه هي النقطة الأولى. إلا خدينا مثلا الأفصول 1 إذا 1 ها هو، ومن بعد غادي نرسم المستقيم اللي كيمر من هاد النقطتين هاد. إذا هاد المستقيم هذا هو منحنى الدالة F، يعني نرمز له ب C de F. مثلا إلا بغيت الصورة ديال العدد 2 مبيانيا، مثلا عندي الصورة ديال العدد 2 مبيانيا، دونك غادي نشد الأفصول هنايا عندي هو 2. ما هي صورة العدد 2 مبيانيا؟ دونك كيف نحدد صورة العدد 2 مبيانيا؟ دونك كناخذ 2 في محور الأفاصيل، من بعد كنشوف فين كيقطع المنحنى وكندير ليها الإسقاط ديالها على محور الأراتب. إلا درنا الإسقاط ديالها غادي تجينا تقريبا هنايا. بالنسبة لهاد الأرتوب مثلا غادي يكون عندي هو
3. يعني الصورة ديال العدد 2 مبيانيا هي 3. صورة 2 مبيانيا. غادي ناخذ مثال ثاني. وبالنسبة لهذا المنحنى راه غادي نرجعوا ليهم في الدرس الثاني ديال التجمع والحلول، وغادي نطرقوا ليهم مزيان. يعني غادي نعاودوا نشوفوا منحنيات متعددة ديال دوال مختلفة. وبالنسبة لهذا المنحنى يعني كيختلف من دالة لدالة، غادي نتعرفوا عليه أيضا في السنة الأولى بكالوريا وفي السنة الثانية بكالوريا. ناخذ مثال ثاني. اف لإكس تساوي 3 إكس. إذا في هذه الحالة مجموعة التعريف ديال الدالة اف هي ار. لننشئ سي دو اف منحنى الدالة اف. دونك هنا نفس الشيء غادي نرسمو المعلم ديالنا وغادي نقومو بالترقيم ديالو. يعني المعلم اللي هو او اي جي. دونك هذه عبارة عن دالة خطية. سبق لكم شفتوا الدالة الخطية يعني منحنى يمر من أصل المعلم. غادي ناخذ أيضا نفس الشيء إكس و إيكغيك، يعني غناخذ واحد الأفصولين إكس وغادي نرسم. غادي ناخذ الأفصولين إكس من بعد نحسب الصور ديالهم. الصور ديالهم هو اللي كيعطينا كينتميو للأراتيب. يعني مثلا ناخذ صفر، الأرتو في هذه الحالة اللي هو صفر، وغادي ناخذ مثلا واحد، الأرتوب ديال واحد اللي هو 3. من بعد غادي ننشئ هاد النقطتين صفر صفر هي عندكم هي أصل المعلم، واحد 3 إذا ها واحد وغادي نطلع ب 3. من بعد غادي نرسم المستقيم اللي كيجمع ما بين هاد النقطتين هادو. دونك هاد المستقيم هذا اللي شفتو اللي هو منحنى الدالة اف. دابا غادي نشوفو كيف نحدد صورة عدد مبيانيا. مثلا نحدد مبيانيا صورة العدد ناقص 1. دونك كيفاش غادي نحدد مبيانيا الصورة ديال ناقص 1؟ إلا لاحظتوا منحنى الدالة اف ها هو عندي وهذا اللي بالأحمر. غادي ناخذ مثلا ناقص 1. إذا الأفصول ناقص 1 هو هذا. كنرسم المستقيم اللي كيمر من الأفصول ناقص 1. إذا رسمت هذا هو. إلا لاحظتوا هذا اللي رسمت فين كيقطع المنحنى سي دو اف، يعني كيقطعوا في واحد النقطة ها هي. من بعد هذه النقطة هذه كندير لها الإسقاط ديالها على محور الأراتيب. دونك إلا درت الإسقاط على محور الأراتيب شنو غادي يعطيكم؟ يعطيكم إلا حسبتو هنايا ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3، يعني الصورة ديال ناقص 1 مبيانيا راه هي ناقص 3.